سمي طيورا معروفة، طيور معروفة وتمتلك أطول جناحين. سمي لي طير من ذن الطيور الثمانية. نعم. معروفة وتمتلك أطول جناحين. شو نقول؟ نسر. النسر. النسر. والنسر أقوى احتمال. وقرري مع من نذهب، معكم أم معهم؟ ويا من نلعب؟ يلا. يلا نطي لهم. الهم. يلا تفضلي ست باسمة وتفضلي أخت آمنة. ترى هذا السؤال سهل، سهل جدا. سمي لي طير معروف يمتلك أطول جناح. صقر. الصقر. الصقر. وموجود النسر والصقر. وآية النعامة. النعامة طير من الطيور لكنها لا تطير، عندها جناحات. صح، برافو. وخلينا نشوف بعد. سمي لي طير من الطيور المعروفة التي تمتلك أطول جناحين. النورس. النورس. وخطأ. لا، نورس ما عنده جناحات طويلة، يعني النسر والصقر والنعامة وبعد ست باسمة. ببغاء. الببغاء. الببغاء أيضا خطأ. لا لا، نشوف هذا الخطأين من حقكم أنت. يلا تفقوا تفقوا تفقوا، خذوا لكم حوطة تفقوا. وعمر سمي لي طيرا معروفا من الطيور المعروفة التي تمتلك أطول جناحين. طاووس. الطاووس. الله، هيك هفف، ايش حلو جناحاته والالوان يا الله. وآية فلامينغو. فلامينكو. صح، الفلامينكو اللقلق، هي هاي اللقلق، هاي الفصيلة. ووعد. وعد. يلا يلا ثلاثة بعد. يلا يلا. لا، خطأ. خطأ ثالث بسبب الوقت. نجي عليكم. شفتوا ايش طلع؟ ثلاث احتمالات باقية. يلا مها. سمي لي طير واحد من الطيور المعروفة والتي تمتلك أطول جناحين. الوز. ها؟ الوز. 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 ولبنى. أفكر شوي. يلا ما حتروح. نعم. الخفاش. والله حلو هذا الخفاش.